بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم أحبتي الكرام، مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة الفيزياء للمستوى الثالث إعدادي، وفي محور آخر وهو آخر محور ألا وهو محور الكهرباء. وسنتطرق في هذا المحور إلى تعريف أو إلى شرح 3 دروس، وسنبدأ بأول درس ألا وهو المقاومة الكهربائية قانون أوم. في أول محور من هذه المحاور التي سنتطرق إليها في هذا الدرس ألا هو مفهوم المقاومة الكهربائية. ماذا نقصد بالمقاومة الكهربائية؟ الموصل الأومي هو ثنائي قطبي يوجد في جل الأجهزة الإلكترونية والكهربائية. يعني أن الموصل الأومي كتشوفوا معايا هنايا هو ماذا؟ هو ثنائي قطبي يوجد في جل الأجهزة الإلكترونية والكهربائية. بماذا يتميز؟ يتميز ماذا؟ بمقدار فيزيائي يسمى ماذا؟ المقاومة الكهربائية، اللي الرمز ديالها R نسبة إلى كلمة فرنسية لا ريزيستونس، ووحدتها العالمية الأوم، والرمز هو رمز يوناني وتقاس بجهاز الأوميمتر ويرمز له ب. هو الشكل ديال المقاومة ماشي. وهادو هما الأنواع نتاع هاد الموصلات الأومية اللي كنستعملو في جوج الأجهزة. وهنا 3 وثائق يعني تعطي بعض النماذج اللي بها هاد الموصلات الأومية. يعني في الحالة الأولى موصل أومي خاص بفرن كهربائي، مجموعة من الموصلات الأومية في جهاز راديو هما، وجهاز متعدد القياسات. مزيان. النقطة الثانية غادي نشوفو كيف نقيس قيمة المقاومة. كأول نقطة غادي نشوفو استعمال جهاز الأوميتر. كيف نستعمل جهاز الأوميتر؟ لقياس المقاومة دائما أحبتي الكرام نستعمل جهاز الأوميتر الرقمي ونضبطه على قيمة أوم، حيث نوصل مربطيه. يعني كناخدو المربطين ديال هاد الأسلاك الربط وكنربطو بها هاد الموصل الأومي، والمربطين الآخرين ديال هاد السلك كنربطو بها جهاز الأوميتر، وكيعطينا القيمة كيف كتلاحظو معايا في هاد الجهاز هذا أسفله. كاينة النقطة الثانية واللي هي استعمال قن الألوان. يعني شوفوا الشكل الجانبي، يعني هذا القن الألوان هذا يعني كناخدو بعين الاعتبار دوك الألوان وكنصنفوهم من أول ثاني حتى الخامس، وكل واحد يعني والقيمة ديالو، ولكن هذا ما كيعطيش قيم اللي هي مضبوطة كجهاز الأوميتر. مزيان. دابا غنشوفو قانون أوم. يعني قانون أوم كتجربة، يعني ننجز دارة كهربائية مكونة من مولد ذي توتر مستمر قابل للضبط وموصل أومي. نغير التوتر المولد ونقيس في كل حالة شدة التيار المر في الدارة والتوتر بين مربطي الموصل الأومي. يعني درنا هنا واحد الدارة كيف كتشوفو معها، يعني بها مولد وتوتر مستمر قابل للضبط إلى آخره. يعني مشينا خدينا القيم ديالنا في كل حالة كنقيسو شدة التيار صافي. يعني كل حالة كنقيسو بها شدة، وهاد الجدول ديال هاد النتائج كيعطينا هاد القيم. يعني في الحالة الأولى يعني غاديين وكنقيسو هاد القيم هادو 0 1 2 3 حتى القيمة 9، وكل قيمة شنو عطاتنا. يعني هنا ملي جينا نشوفو يعني شدة التيار والتوتر بين المربطين، في الحالة الأولى فيه 0 كقيمة، 0 القيمة ديال شدة التيار بالملي أمبير. هنا ثاني وكذلك، هنا 1 هنا عطانا 0.039. في الحالة الثالثة وكذلك هنا 2 فولت هنا عطانا 0.008، يعني إلى آخره. أشنو كنلاحظو؟ شوفو ملي مشينا درنا القسمة ديال هاد الخانة الأولى على الخانة الثانية أشنو عطانا هنا؟ هنا ميمكنش حيت الصفر هاد الصفر مكاينش، شكل غير محدد، ولكن هنا ملي درنا القسمة ديال 1 إلى 0.039 عطاتنا 25.6. الحالة الثالثة وكذلك 25.3. الحالة الرابعة 25.4، 25.3. يعني تقريبا كنلاحظو بلي هاد القيم متساوية. وملي جينا نرسمو المنحنى لقينا بأن التمثيل ديالها هو ماذا؟ هو على شكل ماذا؟ تقريبا هو على شكل
دالة خطية. إذا هنا توصل لواحد الاستنتاج، ألا هو على هذا الشكل. الاستنتاج ما هو؟ نلاحظ ماذا؟ أن مميزة الموصل الأومي عبارة عن مستقيم، لذلك نقول بأن شدة التيار المار فيه تتناسب مع التوتر بين المربطين. ومن هذا نستنتج أن خارج قسمة التوتر على شدة التيار تبقى ثابتة دائما وتسمى مقاومة الموصل الأومي. إذا هنا أحبتي الكرام استنتاج وصلنا ليه بأن ماذا؟ بأن المقاومة كتساوي لنا خارج قسمة شدة التيار على عفوا خارج قسمة التوتر على شدة التيار. والعلاقة ونكتب R اللي هي المقاومة تساوي ماذا؟ التوتر بين المربطين مقسوم على شدة التيار. مزيان، هنا غادي نشوفو يعني هنا كاستنتاج قانون أوم. التوتر بين مربطي موصل أومي يساوي ماذا؟ جداء المقاومة R وشدة التيار المار عبره، ونعبر عن ذلك بالعلاقة. يعني كيف كتشوفوا معايا، ها هي العلاقة U كتساوي R مضروب في I، أو لا R كتساوي I مقسوم على يعني هنا كتستعمل العلاقة كما بدي. هنا I الوحدة ديالو هي الأمبير، لانتونسيتي شدة التيار، R اللي هي المقاومة الوحدة ديالها الأوم، ثم U اللي هي الوحدة ديالها اللي هي التوتر الوحدة ديالها الفولت. مزيان، أخيرا غادي نشوفو تمارين تطبيقية اللي بها غادي نفسرو أكثر وغادي نوضحو أكثر هاد الدرس هذا. مزيان، كتمارين تطبيقية غنشوفو التمرين الأول. يعني هنايا قالك احسب مقاومة موصل أومي، يعني طلبوا منا حساب مقاومة موصل أومي يمر، وعطونا شدة التيار، يعني يمر في شدة التيار I تساوي 200 ملي أمبير، والتوتر بين مربطيه هو U يساوي 8 فولت. يعني هنا طلبوا منا حساب مقاومة موصل أومي. في الحالة الثانية قال لنا هنا احسب شدة التيار المار في موصل أومي مقاومته R يساوي 50 أوم، وخاضع للتوتر E يساوي 9 فولت. يعني نطلبوا منا حساب شدة التيار. في التمرين الثالث هنا طلبوا منا حساب التوتر، وعطاونا هنا مقاومة R كتساوي 300 أوم، وعندما يمر به تيار كهربائي شدته E يساوي 360 ملي أمبير. مزيان، هنا هاد ثلاثة تمارين يلا ندير لكم يعني غادي تجاوبوا عليهم، أبخي غادي تشوفوا التصحيح اوتوماتيكمون. المهم نتوما اون فوا تلقاو التمارين التطبيقية غادي تمشيو اوتوماتيكمون تخدموهم تحبسوا لا فيديو وغتخدموهم في الدفتر أبخي، وغتشوفوا التصحيح وتقارنوا الإجابات ديالكم. دابا غادي نشوفوا التصحيح ديال التمارين التطبيقية. يعني كتمرين الأول، يعني كيف كتشوفوا معايا لدينا ماذا؟ شنو عندنا؟ طلبوا منا نحسبوا المقاومة. يعني العلاقة اللي عندنا R كتساوي U مقسوم على I، يعني المقاومة كتساوي التوتر بين المربطين مقسوم على شدة التيار. مزيان، حنا عندنا خصنا نمشيو نشوف المعطيات. عندنا التوتر كيساوي 8 فولت، وعندنا شدة التيار كتساوي 200 ملي أمبير. دابا الإشكال اللي كاين هو أن التوتر الوحدة ديالو هي الفولت، وبالنسبة لشدة التيار الوحدة ديالها هي الأمبير. حنا عندنا هنايا شدة التيار كتساوي 200 ملي أمبير، يعني خصنا نحولوها ماذا الأمبير. هنا يا أما غدير شحال، يا أما تقسم على 1000، ويا أما دير الجدول تحول من الملي أمبير لأمبير. يعني ماذا؟ إلا قسمتي 200 على 1000 غتعطيك 0.2 أمبير، يعني غتحول من ملي أمبير لأمبير، يعني أن شدة التيار كتساوي 0.2 أمبير. وبالتالي يعني كتطبيق عددي غنمشيو نطبقو. إذا R شنو يساوي؟ 8 فولت قسمة 0.2 أمبير، وبالتالي R كتساوي ماذا؟ 40 أوم. يعني هذه هي النتيجة نتاع التمرين الأول. نقارنو الإجابة مع داكشي اللي درتو. دابا غنشوفو التمرين الثاني. التمرين الثاني طلبو منا نحسبو شدة التيار اللي هي I. حنا عندنا العلاقة اللي هي R كتساوي U مقسوم على I. إذا في هاد الحالة إلا بغينا نخرجو شدة التيار I اشنو غتساوي؟ غتساوي U مقسوم على R. نتا إلا ما قدرتيش
جبدة غدير مثلث كيف قلنا المثلث. في الأعلى غادي دير يعني في الأعلى ديالو غادي دير ار، فهمنا؟ أولا غدير عفوا يعني في الأعلى ديالو غادي دير لنا يو، في الأسفل في يعني ديال هاد المثلث في القنت هنايا وفي الزاوية الأخرى غدير ار و إي باش نقولو بأن إي كيساوي يو على ار، ومنه فإن إي في هاد الحالة غيساوي يو مقسوم على ار، يعني نخرجو إي، فهمنا؟ وبالتالي إي نعوضو غتعطينا 9 فولت قسمة 50 أوم، واللي غتعطينا 0.18 أمبير، يعني اوتوماتيكمون شدة التيار كتساوي 0.18 أمبير. يعني هادشي اللي كاين في هاد جوج تمارين. دابا غنشوفو التمرين الثالث. بالنسبة للتمرين الثالث والأخير فعندنا في هاد التمارين التطبيقية يعني طلبوا منا نحسبوا التوتر بين المربطين. العلاقة اللي عندنا حنايا هي ماذا؟ لدينا ماذا؟ R يساوي U مقسوم على I. إذا حنا بغينا ماذا؟ التوتر بين المربطين. في هاد الحالة U أشنو غيساوي؟ غيساوي R مضروب في I، يعني المقاومة مضروب في شدة التيار، ونعلم أن شدة التيار I اللي عطاونا في المعطيات كتساوي 360 ملي أمبير. دابا غنحولو هاد 360 ملي أمبير لماذا؟ لأمبير، لأن الوحدة ديال شدة التيار هي أمبير. ملي غنحولوها 360 غنقسمو على 1000 وغتجينا ماذا؟ غتجينا 0.36 أمبير. وبالتالي في هاد الحالة تطبيق عددي غنلقاو بأن U يساوي 300 أوم ضارب 0.36 أمبير، واللي غنلقاو في الأخير ماذا؟ U يساوي 108، الوحدة ديال U هي فولت، 108 فولت. المهم هادشي اللي عندنا في هاد الحصة هادي. نتمنى إن شاء الله تكونوا فهمتوا هاد الدرس هذا، وتكونوا فهمتوا هاد التمارين التطبيقية اللي غتكون تجسيد بالنسبة لهاد الدرس. استودعكم الله وإلى اللقاء إن شاء الله في فيديو آخر، في درس آخر إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.